ازيكم يا ولاد؟ عاملين ايه؟ عامل ايه يا كوكا؟ عامل ايه يا عادل؟ اللي في ايدي ده حاجه جايباه. عاوز ايه؟ لا دي حاجة مكورة، دي شكلها بطيخة. يا ابن اللماحه، ايه ده؟ شكلها بطيخة بس مش هناكلوها النهارده. لا النهاردة. لا مش النهارده. لا لا دي هناكلوها بكره. بطيخة. لا ده بكرة ده بتاع ربنا. لا احنا هناكله البطيخه بكره مش النهارده. ناكل بطيخة. لا هو بكرة مفيش، ده بكرة ده بتاع ربنا. ده بطيخة ده. هنروح نجيب حاجة. استنى بس، تعالى هنا يا عم الحاج. تروح تجيب ايه؟ انت مستعجل ليه كده؟ انت معاك هتجيب ايه؟ تعالى بس. ما اخوك فقس خلاص بطيخ اهي. اخوك فقس، نعمله له ايه بقى؟ ده يا ماما. كده ده يا ماما. ده انت جايبه محضر يا ابن الايه، وعارف الصينيه وعارف السكينه وكل. طب احنا بص، صلى على النبي، صلى على النبي. احنا بكره نحمر بطاطس ونعمله جبنه واكل تحابيش بقى كده اهوت، ونقطعهم على البطيخه دي مش النهارده. لا ده بكرة بتاع ربنا. ماشي لا ده بكرة ده بتاع ربنا، انا هقطعه النهارده. يا عم اسمعني بس، اسمع الكلام. لا احنا هنقطعه النهارده. يا عم ده بطيخ، هخليها لبكره. لا ما هيبقى كلها البطيخة. طب افرض بقى طلعت قرعه ما طلعتش حمرا، مش هتاكلوا منها. لو انا هنلبسها باروكة. لو قرعه نلبسوها باروكه ونعملوا بيها ايه بقى؟ مش هناكلوها. ناكلوها. احنا هنلبسها باروكة. ماشي يا عاد، يعني انت هتقطعها برضو دلوقتي مصر يعني؟ ماشي. يا ماما. بطيخ لو انا هلبسها باروكة. يا ماما. انت انت بترقص للبطيخه؟ يا نهار ابيض، ما كنتش نعرف كده. انا عارفه ان انت بتحب البطيخ، بس ترقص لها دي مش مصدقاها. حط في الصينيه يا الله اكبر، هتتكسر كده مش هتتقطع كده. هي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء دي الله. كام كيلو دي؟ دي كبيره المره دي. بصوا 50 جنيه. دي ب 50 جنيه. حمار وحلاوه يا بطيخ. في دي صغيرة كانت ب 70 جنيه. ما هي رخصت بقى يا دول. حاسب بقى يا كوكا، سيبوها بقى عشان نقطعها لكم. انتوا مصرين ان احنا نقطعوها. عادل بيقول لك ايه؟ لو قرعه لبسوها باروكه، لو حمرا ايه؟ هي حمرا ان شاء الله. على حمرا على احمر وعلى خضرا. افتح يا كوكا، افتح يا كوكا. الله اكبر، الله بس عادل فرحان ازاي. خليها بقى نحطها في التلاجة وناكلها بكره، بلاش النهارده. ده بكره ده بتاع ربنا. بكره بتاع ربنا وبتاعنا برضو ان شاء الله. ربنا يدينا طول العمر ونقوم بكره ناكلوها. اسمعني بس، خد تعالى